السلام عليكم، أزول فلاون، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ حسن عدلي يتكلم من غرفة Cité Les Dunes، الغرفة العائلية المحترمة. راه معنا خونا طاهر بلاص وخونا مصطفى طاليس. راح نقصوا بك على البارح، على البالون تاع البارح. هذا ما كان اللي صرا التعادل بين فريق الجزائري وفريق سيريليون. مصطفى، اعطينا رايك الله يسجيك، على 0-0 البارح. شكون اللي شعل ال poste؟ اي تعاود ما عندي طاهر يتعاود الهضره. Non، حاجة قدامك، حاجة راهي شاعله قدامك. والو. OK، معليش، سمحونا. مصطفى، عطينا رايك، على بالك عيان، عطينا بك résumé برك، هذا ما كان. نريزيمي، y a pas de souci. الماتش تاع البارح حسن، ياك قلت لك حسن، ياك استنى. السلام عليكم. اولتها ال football حسن، c'est pas une science exacte، فهم؟ اها، bien sûr. ال football c'est pas une science exacte، ce qui fait donc باش تلعب في السخانه على الوحده، وين كيما يقولوا ما يقدروش، داروا ال maximum. عباك بلي déjà غير دخلوا كاع يعرقوا، مازال ما بداش الماتش بداو يعرقوا، راك فاهم؟ تجي تشوف انت بالعمري déjà لعب 45 minutes، شغل لعب ال match complet. اي، بصح بالعمري زايد في الحراش، سخانه كاع في الحراش. Non، شوف حسن، عباك. طاهر، اسمح لي مصطفى، طاهر muter روحك الله يسجيك، muter muter برك. Très bien، او راح ال son، كيف من عندك؟ زيد muter. ما عندي والو. Non، كي يهدر مصطفى ولا انا تعاود الهضره. وانايا تعاود هضره. عباك معناتها muter؟ قطع الصوت تاعك، اسمع برك، ما اسمع برك. Couper له بالميكرو هذاك، عبز عليه. Couper ال micro تاعك كي تجي. Très bien، او راح ال son، très bien. كمل مصطفى، très bien طاهر. قلت لك حسن، قلت لك عباك ما تقدرش انت كي ما تكونش في ال terrain تقدر تكريتيكي واش تحب، بصح كي تكون انت تما في ال terrain تلعب، c'est dur، حاجة ماشي سهله، راك فاهم؟ و l'adversaire اللي كنا نقولوا 40 مليون جزائري يقول لك هاد ال groupe سهل، حاجة ما سهلة في ال football حسن. Très bien. Jamais تطيح بقيمة ولا مستوى تاع بلاد ولا شخص ولا الشيخ سماتي. السلام عليكم، مرحبا بك. عندك واسمو عندك هذاك هم لك مصر. سلام ساعة سماتي. عندك مصر، شو صرا لهم؟ هام ليك غلطه تيرا ماركا بيت شباب، خسروا 1-0. هادو مصر، راك فاهم؟ كيف احنا ما لازمش نحكموا بك على الناس، نقولوا لهم نعم. هو هذا ماتش سهل، هذا ماتش واعر. لا لا، ال football c'est pas une science exacte خويا. تقدر تربح، تقدر تخسر، فهمت؟ Mais نعم. وشنو، mais الناس ما لازمش يديروا الضغط ثاني في ال social media. وعلاش كي يربحوا l'équipe nationale ملاح، كي يخسروا ما يعرفوش يلعبوا؟ علاش؟ هذيك نلحقوا ليها ومن بعد نقصروا عليها هذه. الله يعطيك الصحه، مليحة هذه. Jamais تطيح قيمة ولا مستوى تاع الشخص ولا تاع مجموعة ولا الى اخره، ما تطيحش قيمه، ما تقولش نعطوهم نربحوهم الى اخره، parce que ما تعرفش تجي من جهة الاخرى. طاهر، اعطينا رايك، شعل الميكرو، اعطينا رايك الله يسجيك. شوف، ما غلطش بالماضي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله. بالماضي ما غلطش، بالماضي قال لك كاع les équipes qui sont qualifiées كاع ils sont pas faciles. هذه الاولى، هذه هضرها والبارح نسمع كي كنا بكري ولا تشفاو السعداني يقول l'altitude، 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 الرطوبه، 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 ثاني يقول. قالوا معاه اللي كانوا يضحكوا البارح، قالوا كاين جماعة استعرفت باللي سعدان عنده الحق. قالوا سعدان البارح لما سمعت الحكاية تاعو، قال لهم باللي كي كنا حنايا في واحد التربص، قال لهم جا واحد ancien ministre la jeunesse des sports، قال لهم ما نسميش اسمه، قال لك طلع في les escaliers مازال ما طلعش، قال لك النهد عيا، ça y est. انت مستعرف. ال climat ça fait. بارك الله فيك. النفس mais tu peux pas respirer. انا جربتها. صافي، انت تهضر على ال climat جيناهم شوية ثاني. بس حسن، انا جربتها ولعبت في كما يقولوا في الرطوبة لعبت. عرفت c'est quoi، ما نقدرش نمشي، ما نقدرش، فهمت؟ C'est très difficile. OK، انت هضرت على ال climat. مصطفى قال لك ماشي science exacte، ماشي نربح نربح نربح، ما كاش منها. كي تروح كي تلحق ال terrain عندك l'adversaire، عندك الانسان اللي قابلك ولا الشخص اللي قابلك، ما تحقروش. شيخ سماتي، مرحبا بك، اهلا بك، اسمح لنا. السلام عليكم، شكرا. ورحمة الله. اسكو مرقاز سمعتي؟ مرقاز، واش راكم، لاباس؟ والله الحمد لله. انت محلل تاع الصح، انت شيخ سماتي تبع هذو اللقطات، واش ما رايك؟ الله يسجيك. تعرف الجمهور اللي كان البارح في الكاميرون جزائريين، قالوا la vérité، علاش الجزائر دات ال nul؟ قالوا الحقيقة اللي ما نشعروش بها حنايا. قال لك ما حنايا في الستاد قاعدين ما قدرناش نتنفسوا. voilà، صافي ال climat، OK، good. الشعب الجزائري كاع قال شوف ستاد قرنينه يلعبوا فيه، قرنينه ستاد تاع اسوء ملعب اللي تلعب فيه الجزائر في ال tournoi، اسوء ملعب. والاغلبيه تاع les joueurs تاعنا يلعبوا في l'Europe، ماهمش معقلمين. لا ستاد ما البالون ما يمشيش، هذوك اللي بيت على بالك البالون يضربوا يطلع يطلع وحده. حسن. اش les actions. سمعتي؟ يرحم التصويره تاعي خليها، بصح نصلي الظهر برك ونجي. نعم. صح، قلت لك الحسابات هذيك يعرفها غير بالماضي و les joueurs. نعم، لم حاضر. بالماضي و les joueurs. حنا المهم ال match ال deuxième تشوف العجب. ان شاء الله. ال match ال deuxième تشوف l'équipe nationale تاع الصح. صح، صافي. انت راك تهضر على ال climat، على المناخ، شيخ سماتي هو اللي ضرهم. OK، نعم، OK. صح، les joueurs، لا، ال milieu كان يخص شويه، ال milieu على بالك خاص بن ناصر، خاص زروقي، خاص، فهمتني، هذو ما لعبوش، هذو ثاني كانوا يلعبوا الدور مليح، فهمتني. OK. هذا ما كان بصح باش نحلوا في بلاص بالماضي و les joueurs رانا بعاد كل البعد. نعم، parce que الناس يتساءل، شيخ سماتي، la plupart يتساءل، قال لك نربحوا 5-0، واحد قال لك 4-0. نشوفوهم كما قال هذا الجواب تاع مصطفى، قال لك ماهيش science exacte، ماهيش. ما كانش منها 5-0، هذيك هضره. شوف كيما سيراليون هذوك كل لعبت في قطر البارح كانوا يدوا 6 ولا 7. parce que المناخ. راني نقول لك لعبوا في السطاد تاع قطر كانوا يديروا بهم الجزائر تيكي تاكا، يدوا 6 ولا 7. OK. البالون كاع ما يمشيش. شفت البارح ولا شفت ال terrain ولا ما شفتوش؟ كان ما شفتوش، شفت هاي مقبله. شفنا بعد برك الكاميرا ولاو يوروا فيه في القريب. يا ودي هذا بعد ستاد كوكاو هكذا، ستاد كوكاو تاع la Vigerie. OK. OK. كاش واش نقولوا حنا دوك الشيخ سماتي، على حساب شفت لي بزاف ناس تكومونتي بزاف بزاف، la plupart قال لك ما فيها والو، هذا هو الماتش الاولاني باش والله بارك الله كذاك هو. كما قلت المقابلة الاولى معليش، كما خسرت هي صح، كما خسرت هي صح. جاتهم واحد الكاميرونيه ثم عايشه هنا في بورتو مراه، عايشه في درقانه. OK. راحت على الجزائر تسيبورتي تما، قالت لهم اسبانيا خسرت ودات la coupe du monde. ايه فهمت. نعم، احنا شيخ سماتي قلناها، ولفنا هذيك نربحوا ونجيبوها ونجيبوا الكحلوشه ونجيبوا الهادي وهذه، من طلعنا بزاف بزاف، لازم نسيو نهبطوا شوية ونستعملوا المنطق تاع الرياضة، ما نبقاوش المنطق تاع العاطفة هذه بلادي تربح وتجيب الى اخره. نعم، بالعقل، كل حاجة في وقتها، كل حاجة في بلاصتها. نعم. معليش، واش نقولوا، ان شاء الله كما قلت الناس اللي تسيبورتي supporters يا خو ما فيها والو، 0-0 تعادل، حاجة مليحة، تعادل مليحة للسيريليون bien sûr، راهم فرحانين كي لعبوا معاه. باش شوف شو الفرق شيخ سماتي، كي سيريليون جابوا تعادل. تشوفهم في les vestiaires يعيطوا يصوتوا parce que على بالهم اقوى منتخب في افريقيا، على بالهم باللي مليحة ليهم تساعدهم. احنا كذلك، احنا معليش، احنا كما نقولوا احنا مشاركة، رانا شاركنا كي ما خسرناش، هذا هو الصح. العيب لو كان خسرنا مع équipe شوية ضعيفة علينا، ماشي نقولوا ما عندهاش مستوى ولكن ضعيفة علينا. الحمد لله 0-0، وان شاء الله كما قلنا المقابلة ال deuxième كما قال الشيخ سمعتي نوروا لهم المقابلة الثالثة. والله الحمد لله، ما حسن، ما كاش عيب، ما كاش عيب، ما كاش عيب في ال football حسن. كاش. طاليان تدير 3 matchs nuls في ال tournoi ودات la coupe du monde، صح ولا لا؟ لا 3 matchs nuls شي حاجة. وسير ما تقولش باللي ماشي واعرة، غلط يا خويا. انا بالك كانوا خاسرين مع نيجيريا، في نيجيريا 4-0 ولاو 4-4. non شيخ سماتي مانيش نحقر فيهم ولا non، قلنا الشعب الجزائري المنتخب الوطني راهو شوية قوي عليه، هذه معروفة. ماشي لا بصح سيناريو كيما سيناريو موالفين في l'altitude اللي لعبوا تما بلادهم. même les stades تاعهم موالفين بالك تاع رغم هكذاك وبداو يعياو مع الاخر. OK مع الاخر بداو يعياو صح. بصح الجزائر يا صاحبي ماتوا يا صاحبي. لا ما بيش ما ان شاء الله. كاينه حاجة importante، n'oublie pas دول اللي لعبوا فيها كيما الشلف. يعطيك الصحة بارك الله فيك. كيما الشلف نتفاهموا la ville la plus chaude. OK لا même الرطوبة هذه ثاني. شوف الشلف climat sec ما فيهمش الرطوبة. الشلف اسمع الشلف climat sec فيها الحرارة. لا نحكي على السخانه، على السخانه ماشي الرطوبة. الرطوبة بصح الشلف ما فيهاش الرطوبة فهمت، بصح الرطوبة ما فيهاش. بصح كيما الكاميرون يا صاحبي الرطوبة قالك فات 80. فات 80. باتي ابان شوف عندهم اسمه les joueurs راهم ب la pression، les joueurs سخانه، les joueurs راهم يلعبوا بلا les supporters. ايوا كاع يتحسبوا فهمت. تلعب في بلاد ما كاش كاع les moyens، y a pas des moyens، ما كاش les supporters، سخانه، الضغط، ماشي سهل اخو. وثانيك في les vestiaires ثانيك واش هو يصرى واحد ما يقدر يعرف. les vestiaires ثانيك في ال football يلعب دور بزاف. صح n'oublie pas حاجة ثانية، n'oublie pas حاجة ثانية، terrain catastrophe خويا تاع بين الماتش تاع مصر والاخر 16 شباب. تاع مصر البارح tapis يا صاحبي، tapis. والجزائر يا صاحبي ستاد قلت لهم اسوء ستاد تلعب فيه الجزائر. نعم شيخ سمعتي مصر خسرت صافي، خسروا 0 البارح واليوم توانسة. والله ما على بالي هذاك مازال ما تونس يلعبوا دوكا مع المالي. صافي OK دوك يلعبوا تونس مالي درك عزو جا تونس. OK مالي مع المالي، تونس مع المالي. نعم ماتش شباب، un très bon match. OK surtout المالي، مالي واحد يعسوا على coupe du monde، خفيتي معنا في ال groupe qualification. طاهر شفت الماتش تاع المروك في زوج l'adversaire والمروك ما داروا والو، في زوج ما داروا والو. OK والو 5 دقائق الاخرى، 5 دقائق 10 دقائق الاخرى دار الاخر l'adversaire غلطه ماركاو المروك. المروك عندهم غير عندهم les seules tactiques les longues balles، هذا واش كاين، هذا واش يعرفوا. ذاك ماك. والو السنغال اللي عطاهم في 90 في الاخر 90 مدينهم بينالتي السنغال. احنا ثاني عندنا بينالتي. واعر لا 90 يمد هكذا. 90 مدينهم بينالتي ربحوا ما داروا والو السنغال ثاني. احنا على ما بدناش بينالتي، عندنا بينالتي البارح voilà. احنا على بالك لا غالب. لا ان شاء الله، ان شاء الله في deuxième match على 8 تشوف البالون. لا على 8 تشوف ال ballon، deuxième match تشوف داخل بالحرب، ماشي قضية كلمة ما نستعرفش نربحهم كاع les matchs. في الماضي ما حبش même l'attaque على حساب البارح les commentateurs كانوا يهضروا شفنا ثاني في التلفزيون la tactique de jeu تاعنا شوية كيما قال لك فغولي وابراهيمي لعبوا القدام بزاف، ومن قبلها n'a pas pu récupérer وحده ما يقدرش. الاخرين ابراهيمي والاخرين يريكيبيروش les balles. لو كان اسمع خلينا من السحور هذا والتفلسيف هذا. لو كان ربحوا البارح ما جبناش السحور، مازال ما جبناش. مازال ما لحقناش السحور. دقيقة ماشي، ما لازمش نكونوا طماعين في كروشنا بزاف. لو كان البارح الجزائر ربحوا زوج ولا ثلاثة، واش ما ولاش الناس تقول، الناس ما توليش تقول ابراهيمي. لا ما قلناش. لا مصطفى لو كان ماركينا premier but، ولا غياخذوا كيما جيبوتي. غادي نقول لك عندك الرسمي. لو كان واش راني نقول حسن؟ اي voilà طاهر ال football c'est pas une science exacte. ايه على كل حال ça c'est sûr. ايه ما تقولوش ابراهيمي لو كان ما لعبش هكذا، الاخر لو كان لعب في القدام هذا. ما شوف بالون، تعرف تلعب بالون، تربح، تخسر، هذه هي. les grands clubs جازوا à côté. حنا نهضروا برك، on peut pas savoir، on peut pas savoir واش كان بالماضي les joueurs تاعو، on peut pas savoir، حنا نهضروا برك. البرازيل وجات à côté في بلادها، صح ولا لا؟ شهر 9 و4. ايه طاهر شوف، سمعتي في ال football شكي joueur يكون joueur contre ال gardien face à face ويراطيها، راطاها والله ما يعرف يلعب، ما كاش منها. وكي نعطيك بيناتي تيريها à l'aise وتراطيها تسمى. البارح تاع la Guinée راتها contre السودان. ايه تراطيها و face à face ما تراطيهاش، impossible. تراطي، هذا هو ال football. هذاك هو ال football. bien sûr. انا نهضروا برك، هذا اللي يهضر هكذا. شوف لازم ناكسبتيو الخسارة ولازم ناكسبتيو الربح. بارك يا مصطفى. طبعا نهضروا برك، اللي يهضر هذه الهضرة ما يحبش الجزائر، يحب الجزائر تطيح. اللي يهضر الهضاير هذا يحب الجزائر باش تطيح، هذا ما كان ما فيه والو. يهضر لي كذا وكذا. لازم يكون الانسان يكون منطقي، سبحان الله، يكون رياضي، سبحان الله. هذا هو. البارح ابراهيم ضربها، ضربت في الارض ما دخلتش، ضربت في الارض، تيرا ماشي مليح، تيرا ماشي بطاطا. بطاطا ضربت راحت للجول، كنت تيراها من شوف بلا ركز على اللقطة تشوف. ال première mi-temps صح كانوا شوية out، كانوا يجيروا في الماتش. بارك الله. ماشي out، كانوا يجيروا في الماتش première mi-temps على جال ال climat صح. بصح deuxième mi-temps كي تجي تشوف ال performance تاعهم deuxième mi-temps كيفاش سياو باش يماركو البيت قريب دخل plusieurs fois 3 4 fois ça arrive. هذا هو، c'est normal، هذه هي. mais كي تجي تشوف la logique تاع ال football 0-0 هذاك هو. خاطر même l'adversaire البارح خدموا في ال terrain، بصح كاين حاجة مصطفى، كي قلت البارح، كي قلت première mi-temps كانوا première mi-temps كانوا c'est-à-dire ما كانوش soi-disant هي normalement première mi-temps كانوا يشدوا البالون بالعان باش l'adversaire يعيوه. عباك بعدا تشد البالون تاع l'adversaire يعيا، على بالك هو اللي عيا. كانت حاجة شوية شغل les balles كانت تروح لهم la balle بزاف. voilà trop déchets. Voilà كانوا شغل normalement حنا تاوعنا كي يلعبوا les passes يديروا 4 5 6 7 passes يديروها، فهمت؟ يخدموا les passes تاعهم بزاف. Par contre البارح لا اللي يحكمها يراطيها، راك فاهم؟ Mais هذه هي ça arrive. Donc عباك فاش مليحة هذا الماتش. انا واش نشوف هو حاجة لي انايا نشوفها positive. علاش نشوفها positive؟ تزيد تمثلهم، ان شاء الله ياخذوها بعين الاعتبار، يولوا يزيد يشحن اكثر. تسمى انا راح نماركي راح نربح هذا الماتش، تسمى لازم نفورسي روحي ان شاء الله. لا مصطفى، هذو l'équipe تاعنا عندهم هاد la volonté، عندهم هذه غير ما كان هذا عندهم، بالك هذه عندهم la volonté هذه. يا ودي خلوهم يخدموا، خليهم يجيبوا. حنا لا ماشي خصماتي، حنا رانا نهضروا بك سطحيا، هذا ما كان، ماشي رانا نقطعوا فيهم ولا رانا نفشلوا فيهم، non نمدوا راينا. ماشي يعني كان نهضر على نحبوا، هذا ما كان. اسمع، ماشي علينا احنا رانا positif، الاخرين اللي كارثة اللي منا ومنا. شوف سمعتي. حنا ماشي on n'a pas le droit ناناليزيو les matchs، حنا ماشي خدمتنا ناناليزيو les matchs، حنا ماشي تاع تكنيك، فاهم؟ حنا نهضروا بك، عندنا كيما نقولوا قصره، حنا نقولوا قصره، هذا ما كان قصره على الفريق تاعنا نحبوه، هذا ما كان. كل واحد يمد رايو برك، هذا ما كان. نعم essentiel تعادل ماهيش حاجة سلبية، هذا ما كان. بالعكس كما نقولوا حنا اللي يشوف باش يبعدوا علينا الحس بزاف، كاين الحس بزاف علينا، يبعد علينا الهضرة. قلنا لهم هذه خلاص 0-0، خلاص يخطونا، خلاص ماناش équipe، بعدوا خلاص ماناش l'équipe، يخطونا. نعطيك حاجة واحدة اخرى، في la coupe d'Europe اللي جازت، la coupe d'Europe اللي جازت، شكون قال les Anglais يلحقوا finale؟ تكيه عباك عندهم les Anglais ما دخلوش، ما طلعوش finale عمرهم كامل، فاهم؟ ايه حياتهم كامل. ايه عباك les tournois هذوما، في les tournois toujours y a des surprises، كاين حسابات. تقدر تطيح finale بالك الجزائر مع la Somalie finale، تقدر تطيح مع على باليش انا المروك مع Côte d'Ivoire، تقدر تطيح المروك مع تونس la finale. هذه هي، ما تقدرش في les tournois هذوما والله surprises، فهمت؟ مستوى par rapport الجزائر، تكومباري الجزائر مصر البارح، مصر ما كاين والو، فهمت؟ مصر ما عندهم والو، l'équipe والو ما لعبوش، وكان لعبوا وخسروا معليش، ما كاين والو مصر البارح، تبهدلوهم نيجيريا. حسن les Africains حبها ولا كرهها، حاجة ال physique خير من العرب، condition يا خير من l'Europe. اسمع والله، وتجيب شوف تجيب اسبانيا، تجيب اي équipe تلعب ثم وراسك ما يقوم. ايه واش راني نقول لك، عباك دوك الى الجزائر راحت بعيد في هذا ال tournoi في l'Afrique، miracle ولا غير miracle. ايه واش بيه؟ تجيب اي équipe من l'Europe، شوف جيب اي équipe من l'Europe تشوف وخليها تلعب تما، والله ما واحد التونسي واش قالوا؟ سمعتي؟ واحد التونسي قالوا واش رايكم في الجزائر؟ قالوا الجزائر هي جات الاخرى كاع في les équipes، بصح هي تولي هي جات الاخرى كاع في les équipes، تولي في الاخرى، تولي الاخرى ان شاء الله. فهمت يا؟ هذاك محلل تونسي. طار هذا لو نقصروا. Journaliste. ايه اسمع شوف، طار نعطيك حاجة. انا لبست تريكو تاع المروك نهار لعبوا المروك البارح، لبستو. نهار لبستو، انا لبستو قناعتي، لبستو من بعد تمتم جاني بدا يصوني التليفون، عيط لي 20 واحد، راك فاهم؟ باش تشوف حاجة تاعك ماهيش normal. Normalement الناس ما تدخلش في الامر كيما هذا، ما يهمش. Bien sûr ماذا بينا تربح المروك تونس، حنايا ماذا بينا Bien sûr. ايه نلعبوا معاهم ومن بعد bien واحد فينا يديها. انا نشوف الماتش تلعب المروك مع نيجيريا، علاش نسيبورتي نيجيريا؟ ما نكرهش نيجيريا، بصح نسيبورتي المروك، انا المروك غالب عليا نسيبورتيهم، هذه هي. هذيك c'est normal، هذيك داخله في الاخر، بصح non، بصح تغيدك ما يلعب والو، الجزائر لعبت ودارت ال nul الحمد لله. نعم Normal. سمعتي ماشي، اسمع سمعتي عباك الجزائر 34 ماتش ما خسرتش، 35 ما تغلطش. ايه راهي شحال من ماتش ما خسرتش، رانا 35. ايه شوف ما فهمناش حنا حاجة، عباك انا راني نشوف les réseaux sociaux، راه العالم كاع يهضر، لا راه نحكوا على الجزائرية كاع كيفاش يعلقوا على الماتش، كيفاش هادي les youtubeurs كيفاش راهم يهضروا، كيفاش اي محمد جبتوا les entraîneurs ما عجبوكمش، ما كنتش ديروا résultats ما عجبوكمش، ودوكا les résultats اللي راهم يديروهم من ملح راهم meilleure équipe في l'Afrique، l'Algérie meilleure équipe في l'Afrique، حبه من حبه كاريها من كاريها. هكا بصح حنا les Algériens on n'est pas satisfaits، toujours حنا طماعين، كرشنا كبيرة. ماشي كاع مصطفى، الناس. ما راش نقولوا كاع، بصح بصفة عامة نحن نحكوا. اسمح لي مصطفى، 70%. مصطفى. 70%. مصطفى، par rapport aux Marocains، Tunisiens، Égyptiens، ils sont gourmands علينا بزاف، هما toujours يطمعوا، حنا ماشي كيما هما. لا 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 مصطفى، حنا ماشي كيما، حنا ما نسبقوش الاحداث، حنا ما نسبقوش الاحداث، هما toujours نربحوا وكذا، فاهم؟ حنا غير حبه حبه، حنا ما نسبقوش. ما فهمنيش طار، حنا ما راناش نحكوا على الجيران هادو، حنا رانا نحكوا على تاعنا حنايا. ماكش تشوف في les réseaux sociaux، ماكش تشوف في اليوتيوب، في الفيسبوك، في الانستغرام. فئة قليله. واش قال لك حسن وسمعتي؟ قال لك هذوك contre l'Algérie، هذوك كاع contre l'Algérie، ديروا في الباله. ستاد اللي تلعب فيه ستاد تاع تونس دركا وروعه. ان شاء الله يربحوا. صحاب البلباله، صحاب البلباله هذوك. اصحاب البلباله ما كاش. شوف مصطفى، هنا كاع، شوف مصطفى، كاع الجماهير، كاع les ولاية اللي دخلوا الشعب، كاع راهم مع l'équipe nationale وشكروهم وكلش. اما هذاك تاع اللي يدخلوا في الفيسبوك، احنا ماشي تاعنا هذاك الذبان، الذباب. نعم. انا كاع ما نشوفش، انا كاع. انا ما تسمع لهمش كاع. سمعتي؟ انا كيفاش نشوفها، احنا ما نتمناوش ان شاء الله يا ربي يروحوا بعيد، بصح لازم تقولوا للشعب الجزائري il faut accepter. لا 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 لا، مصطفى مصطفى مصطفى، احنا رانا عايشين هنا يا accepte، مقابلين مهما كانت، مقابلين مصطفى. شوف طار الى شباب شيخ سماتي، نعم ملعب. الى خرجوا premier tour، احنا ما نتمناوش، لازم اكسبتيوها، خاطر علاه؟ ما لازمش تكونوا égoïstes ولا hypocrites، فهمت؟ لا لا لا. تسمى الى ربحوا l'équipe nationale عندنا équipe شابه، ولا toujours شابه. ولا لا، اسمع حسن، ومن بعد زيد تشوف ولا معليش، كاين ناس تحلل. ولا خسروا هذيك ماشي équipe nationale، هذاك ماشي. لا لا. لا لا. هذه كي كانت مع les autres entraîneurs، هذه مع هذه non. اسمع، عباك ما يقدر حتى واحد عنده حق ينتقد بالماضي pour le moment. ما تقدر ما تنتقدوش حياته كاع حتى يموت، خاطر علاه؟ عنده un résultat اللي jamais صار كاع في la carrière footballistique algérienne. ما تقدرش. même ربح سعدان ثاني. تروح من ال président. البارح باش بداو يستعرفوا بسعدان. شوف، ال président تاع ال fédération تاع الجزائر، وروح من ال président تاع ال fédération تاع الجزائر روح للشعب، واحد ما يقدر ينتقد بالماضي. علاه؟ ما تقدرش. لو كنت تهضر معاه تقول له خسرت وعندك هكذا ودرت هكذا، ما تقدرش، خاطر علاه؟ انسان خدام، انسان يعرف الصنعة تاعو. Déjà راهو حاكم عليك اتو، يقول لك انا جايب لك Coupe d'Afrique، جايب لك Coupe d'Arabe، درت لك deux équipes، ماشي équipe وحده. اسمع، c'est le seul équipe، c'est le seul pays اللي عندها deux équipes في nationale، فهم؟ في l'international امين، فهم؟ جيب لي كاش بلاد عندها deux équipes في l'international. عندها ثلاثة. ثلاثة. قاعد بيا. عندها ثلاثة ماشي زوج، مصطفى ما تغلطش، عندها trois. عنده 28 joueurs كاع valables. تو عنده 40 joueurs ما جابهمش كاع. يا واش راني نقول لك، حنا نحكوا تاع 28 joueurs sélectionnés، هادو اللي sélectionnés 28 joueurs كاع valables، كاع يعرفوا يلعبوا وكاع يلعبوا من القلب وكاع يحبوا يربحوا. Donc الا خسروا il faut l'accepter، وإلا ربحوا il faut l'accepter، هذه هي. وإلا حبيت دير ال buzz في اليوتيوب ولا في دير دراهم، غير روح تخدم. اه oui، سمعتي؟ وراك تشوف الماتش، وراك تشوف من la chaîne؟ نشوف الانترنت انا. اه، وانا beIN Sports direct en français ما عندك. إيه لا، هاي beIN Sports، انا بس على الانترنت ها. هاك retard مصطفى، شوف شوف، سمعتي؟ راك retard. ايه، بس انا بالانترنت. ال beIN direct خويا، ال beIN ديال ال beIN، vive ال beIN. على بالي vive ال beIN، vive قطر. اه ال beIN يا وليدي. طاهر، انت تابع l'Espagne ماشي الجزائر، على روحك انت. لا دير طاهر، وين صعب لا ديرها فيها الاخر، مصطفى ديرها في الجزائر. سمعتي هذاك اللي مات في ساميزو، الله يرحمه، سمعت به؟ الله يرحمه، عارفه، ايه، تاع وليد ساميزو قوميل، الله يرحمه. عارفه، اه، ماشي عايش في ساميزو، عايش كان ماريكان وقيله ولا وين؟ اه صح، هو وليد قوميله. انا بالي تعرفوا حسن. شت تصويرته ما عقلتوش والله ما عقلتوه. يسكن قدام ancien تاع sa maison. يسكن قدام pompe à essence. قدام pompe à essence تاع بيلفور. لا sa maison. Sa maison pompe à essence يدير la poire. سمعتي؟ كاش développement جديد في الحومه؟ ما كاين والو. Rien n'a changé. Rien n'a changé. وما تستنى والو. والله. راني نقول لك انا. علاه؟ خلينا مصطفى، خلينا في l'équipe nationale، يرحم والديك، ربي يحفظك. Non باش ما ça va ça va. اصبر. لا انا ما باش قلت ما كاين الورود، ما كاين حاجة جديدة. علاه لا. كل حاجة بوقتها مصطفى. مازال ما عطينا له الشهر. اي والله خلينا في 5 سنين وكلاوه. اسمع دوك راهم 30 بشهر تاع la Coupe d'Afrique، ومن بعد يجي رمضان. خلي مور رمضان شعبان. مور نعمان. يا مصطفى يا مصطفى هاك بديت تفهم. لا مصطفى في الحومه تاعنا بيخدموا التيوات هذوك، هم يخدموا، هم يقولوا لي يلحقوا لي الاخبارات. هو سمعت غير ال négatif من عنده. هم يلحقوا لي، سمعتي الاخبارات، هم يلحقوني ما تخافش. فهمت مصطفى؟ سمعتي يوروا لي من ال balcon direct، من البالكون يوروا لي الارض، هم يخدموا باش يخدموا، يوروا لي كلش. اسمع لا ثانية، كاين حاجة اللي جات غريبة، ال live تاع العمري حبس. لا سمعنا جاي مصطفى، سمعنا جاي نروح الجزائر ان شاء الله، نوري لك كلش en live، نعيط لك. العمري ما حبش، العمري ولا تاعك مش ولاتي. دوكا جاب لنا واسمو طاهر. جاب اسمه صالح جينيارو، شبيله محمد شبيله، صالح جينيالو الله يذكرهم بالخير، قادم سكارنا، واسمه تاع la Vigerie يا ربي. تاع la Vigerie، السنة صح، اللي عايش في البحر مع المهوك بكري. ملياني. ملياني ملياني وقت بومدين. والله عباك تسمع ملياني هذوما، شغل عباك تتفكر شغل تفكر الكيرة الجزائر كيفاش كانت حنونه. والله الجزائر كانت بنينه، كانت النية، والله العظيم صح كانت النية صح. c'est مالك والله كانت النية. جيب les anciens، c'est un plaisir والله، c'est un plaisir. سمعتي؟ Oui l'idée نحتولي la Suisse plus tôt possible كاع. نعطيك scoop. ايوا شيخ سمعتي على راه مريح تما عم باتك باطل. وانا واش نحوس؟ هذه منيحة شيخ سمعتي، قالوا انا واش نحوس؟ والله عباك راح تولي لاس فيغاس ولا كيف ولا لا؟ والله لا لحقني لاس فيغاس، vive l'Éden. اي خلاص بارك الله فيك. واش ندير لاس فيغاس انايا؟ اي شتك ولاد l'Éden هذوك تشبعهم وانت والله ما تشبع. اسمع سمعتي، زيد اعطيني وقت. والله وتشوف رحموني، شوف رحموني، كنت تشوف رحموني زاد في عمره 10 سنوات، فهمت؟ ولا صغير نقص في عمره وسمى ولا jeune. تلاقيت به سمعتي، تلاقيت به؟ ايه في السطاد، تصورنا في السطاد. تعرف واحد الفرحة، واحد وسيلي يا ودي تشينا حلوة حلوة حلوة، تشينا تاع لهنا حلوة حلوة حلوة. يا ودي واش بك تزيد في عمرك؟ الله يبارك. فرحان دار حاله في السطاد. نجي نزحمك، يجي نهار نزحمك ما تخافش. باش تشري سمعتي؟ ولا من بعد نبعثو. ما شفتو. انا عيطت له ما جاش، قال لي نجي ما جاش. ما خلاش. قال لك جا لل rond-point ما يسقسي على سماتي، قلت له كون سقسا في ال rond-point وليت تكون سماتي، قالوا له قال لك حشم. كان عيط بصح كان عنده الفين الاخر الميسنجر، كان عيط. قال لك ما جاوبتوش واقيلا ولا كتلاتي ولا. والله. هو رحت ليه انا حتى للسطاد وقول لك بلاصة ما خلاه. كل يوم في بلاصة استغرب. Bien sûr. جماعة رحموني ما رحموش. ديار جماعة la Vigerie بيلام فوق la gare، كون يروح يدير فيديو. ما تحكموش. والله ما تحكموا. دوكا ويستنى بالك غير تخلص. La Coupe d'Afrique يستنى يروح عند بالماضي. الله يبارك بصح. لا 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 يلحق ليه باش بك جمال. جا en famille ولا جا وحده؟ لا لا وحده، جا وحده. جمال السلام عليكم. اسمع جماعة يتسنى فيك دخل live، انا بعثت لك l'invitation. دخلونا مالك، مالك دخلونا مالك. مالك انا عيطت له ما répond اش، عيطت له درك انا بعثت له. ماهوش خدام ça va لو خدام. والله ما لا عندي شحال عندي ما شفتوش 21 سنة. ايه صح عنده الحق، نهار بسبعة بعام. لا لا والله يسكن قدامي انا خويا، انا خويا حسن يسكن قدامي، مالك هنا قدامي. مليح. ايه des fois باك هو مشغول انا مشغول، انا في التليفون نتلاقى من كيف ماركة ومالي على بالك مشغولة مع الدار شوية هكا يدخل. اسمع انا retard انايا. راك retard قلت سباتي. retard دقيقة ماشي دقيقة واحد 2 3 secondes برك. علاش شكون اللي يلعبوا؟ تونس مالي. مالي تونس. اسمع vive l'Algérie خويا. Bien sûr. صح ماذا بينا تربح تونس، علاه لا لا. اسمع شوف نقول لك حاجة باذن الله تعالى، نقول لك حاجة، ولا ما تجاش البلوندا هذيك اروح ليا. باذن الله نجيبوا البلوندا ان شاء الله. ربي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. حنا نديرين خدامين. والله عسى تكراو شي وخير عباك الماتش النيل هذاك دوك تاعنا تولي. L'équipe تاعنا دوك هذا ثاني يمشي مليح terrain. Terrain ثاني يمشي مليح تاع مالي. Terrain ثاني يمشي مليح عيان شوية. انا تشوف بصح خير تاع الجزائر. خير تاع الجزائر. ماشي حتى لتما، ماشي حتى لتما. صح. خير تاع الجزائر. ماك تشوف حسن، ماك تشوف. انا نشوف شو خصماتي، انا من بعد نشوفه معليش. عندي واحد صاحبي تونسي البارح كنت نكسر معاه، والله غير كان يتفرج بالون مسكين، كان ماشي خدام يتفرج، كان يحكي لي غيرني. قلت له ان شاء الله تربحوا. واحد تونسي واحد حبيبي هنا. ما انا خدمت البارح ما شفتش الماتش حسن. والله ما شفتو. خدمت. انا كي نطفي كلش كي نخدم ما نسمع والو. نكره يفشلني شي واحد انا. كيما يقول لك سبنيولي trabajo trabajo. C'est normal، خدمة خدمة. Bien sûr. تشيو تشيو ما عندناش حنا كي نروحوا الخدمة شيخ سمعتي. هذاك هو. تشيو الجزائر. لا لا اسمح لي، هذاك هو المعمول، هذاك هو المنطق. تشيو تشوف في الجزائر سمعتي. اي والله هنا الناس كاع تهرب، كلش مغلوق. شيوخ والله الشيخ اللي قرب بنتي خرجهم بكري باش يشوف الماتش. اي كيفاش؟ كان والو يا ودي، ربي رافدنا وربي يستر وخلاص. هذاك هو. تحية الجزائر، تحية الجزائر، ما كانش الحليب والزيت وتحية الجزائر. والله والله ما راه كارثة على بالك. لا كارثة. كاين اللي راهم يهدموا اكثر من راهم يبنوها، ما تنساش. Exactement صح. كاين تخطيط صحيح واش راهم يديروا للبلاد، على بالهم واش راهم يديروا. واش بك الادارة عطاك تنقات، مازال ما تنقاتش. والله ما تنقاتش. قال لك ما خدمتش حسن اليوم، ما خدمتش. لا لا بالاربعاء والحد انا la plupart ديال Maroc. والله قريب راحوا لهم. مليحة. Oui سواتي درت troisième dose؟ مازال حتى الفيفري ان شاء الله. انا مازال ما نديرهاش، انا حتى افريل ولا ماي. بصح على بالك ما يديرولكش واش درت نتايا. يديروا لي فايزر ولا واحدة اخرى ولا شنايدر، ولا شنايدر حسن يديروا لي شنايدر. La troisième يبدلوا لك، على بالك ما يديروكش انت كيما الاولى. علاه؟ انا بدلوا لي ال troisième، ما داروليش كيف. ولازم تتبدل. هاي بدلوا خلاص. بدلوا لي troisième زوج الاولين استرازينيكا الاولين و troisième داروا لي فايزر. ما يديروش كيف كيف كيما هنايا، ما داروش كيف هنا كيما حنا ما كان والو، ما دارونا والو، مازال ما بان والو. لا كاين اللي داروا، كاين كاين نسابه داروا troisième. حنا مازال ما داروش. كاين bon كاين اللي عرفوا، بالك ما على بالك شكون اللي داروا كمان. Peut-être، والله اعلم. كاين كيما لا واش من النرويج ولا مش عارف ولا هولندا، 4 mois 4 mois يديروا. هلا بدات تطلع خويا، طلعت بزاف كاع. الجزائر. OK. فات 500. بصح هذه قال لك ماشي صعيبة بزاف شيخ سماتي. بصح كاين زوج، كاين هذه وكاين مازالت الاخرى. كاين دلتا اوميكرون اخرى. اوميكرون كاع جاتهم، بصح ماشي قال لك اوميكرون سهلة على الدلتا. اوميكرون سهلة، واحد ما ضرت. سهلة سهلة الدلتا، الدلتا اللي فيها mortalité بزاف. ماشي كيما الاولى، ما تقوليش بيتا. راهم يلعبوا خير المالي. لا عندهم équipe شابه مالي. هذا هو اللي راه داير، هو اللي جايب عقب الجزائر، هذا الشوالي كرهناه كاع. شكون حبو يرحم باباك هذاك؟ بصح بالك الاعلام هو اللي يخلص فيه باش يدير التشويش الشيخ سمعتي non؟ يقول لك نطبعوه في الوسط، نديروا شوية الحيوية، نبيعوا الجريدات، نبيعوا، فهمني، باش ال business تاعهم يمشي. انا جاب لي ربي هكذايا. باش قول لي هو كانسان شخص يدير هكا على الجزائر ما نظنش، mais طبعوه كما نقولوا حنا، دخل في لعبهم. بصح كاين توانسة ما خلاولوش. كاينين les journalistes المحللين. بدون سبب شيخ سماتي، بدون سبب يدير على الجزائر. بدون سبب هكذا باش ما فهمناش حنا. هذا جاب ربي عنده حنكه مع دراجي، على بها كان يهضر هكذاك. Oui غير من دراجي كي احسن معلق. الغيرة والحسد، خوك يحسدك، فما بالك. أودي استغفر الله الله. عينا لا عيونا كاع. ايوا والله البارح عجبوني في التحليل الشعب. او هايلين تعرفوا بالون نهارنا ولا عنانبه كاين. الله وي خويا مصطفى. السلام عليكم. داروني التليفون. ارواح قبل ما تخلص التشينا يا مصطفى، ارواح. هذه كلها وحدك تشينا. ارواح تشينا. والله غتشمها من اليدين يا مصطفى. مصطفى ماشي تشمها من اليدين. انا نخمم وقتاش، انا نخمم وقتاش طلع يتنحى اسمه الميكروب هذا، انت تخمم لي على تشينا. يتنحى، ارواح انت يتنحى. انا قال لك انا قال انا نخمم وقتاش يتنحى الاخر هذا. مازال كان les vols، مازال كان les vols، ما هيترو مازال ناقل الجزائر. كاين يهبطوا normal. بصح شحال البي؟ صاحبي ديتو نهار الحد. كيف مصطفى تشريه تهبط direct؟ او direct. لا ت réserver. ايه ت réserver صح، ت réserver تشريه وتهبط normal. صاحبي ايه هم يجي normal. 3 mois à l'avance قام له هو ومرته ووليدو 500,000. 3 mois. شحال؟ 500 اورو. مليح في ثلاثة. مليح aller-retour مليح. باطل ماشي مليح، باطل. مليح c'est bien. ماشي غير باطل، قال له ارواح اركب direct. نهار باطل. هي en principe شحال يدير؟ En principe 700 600 800. مليح. حنا هنايا Alger برشلونه، Alger برشلونه يلحق قريب واحد 6 ملايين دينار. وانا كنت كنت هذاك خطرات روح Oran Alicante كنت راح في 1700. انت تقابلك شحال حاب يقول واحد 300000. اي بصح من جهتهم غالي مصطفى كي يخمو هما ماشي كيما مليون و700، مليون و700 Vueling. عباك حسن هما كي يحسبوا هم غالية وحنا كي نحسبوا لينا رخيصة. ماشي حنا قلت لك المعيشة غالية بزاف باش الانسان يجمع مليون ولا زوج ولا ثلاثة ما تخلطش بين واحد كيكون في اوروبا مصطفى. حسن نعطيك حاجة في l'Europe هنايا باش ما نغلطوش الناس، باش ما يقولوش بلي رانا عايشين باطل قال له في هذه البلاد. كاش منها ما كاش منها، هذه من المحال. خلينا نكمل. N'importe quel pays ما تعيش قال له. دوك نقول لك حاجة. شوف هنا في l'Europe يا سمعت، يعني وين انا عايشين هنايا ما عندكش مرتك ما عندكش ولادك، عباك شكون مرتك ولادك هنايا؟ Council tax la rente. شوف البراوات اللي يجوك يوميا، نعطيك les factures بزاف. C'est vrai c'est vrai معمره الانجليز معروفة الانجليز. اقسم بالله تنوض الصباح تحل عينك في عود براوات قهويين مصطفى، تروح تغسل وجهك، عباك واش دير في عود تروح لل salle de bain تغسل وجهك، تهبط تحت للباب تروح تشوف جوج براوات. يا صلي زوج ركعات قلت يا ربي ما يجونيش براوات. هذه معيشة، هذه معيشة ماشي معيشة كاع. صح. كيفاش تقول شيخ سمعتي مصيبة هنايا بعثوك بزاف براوات. بصح تاع ماش براوات حسن تاع par exemple تاع ماش. انا نعطيك مثال، دوك نعطيك مثال اللي à part l'électricité والماء، à part l'électricité والماء و les charges. Non دوك نحكي نعطيك اللي راهم عايشين في بريطانيا، اللي راهم عايشين في بريطانيا، بريطانيا نهضر بريطانيا العظمى، الانجليز، l'Écosse، l'Irlande وويلز، في اربع دول. اللي راهم في الجزائر راهم يسمعوا فيا كما يقول لك خبره ديالي، expérience تاعي، هذا ما كان. هنايا قلت واش من البراوات les factures اللي يجوك. OK هنايا عندك 2 ملايين، انايا عندي 2 ملايين و300 كل عام نخلص la rente، يقولوا لها council tax la rente 8 دراهم، 2 ملايين و300 شحال يدير في الجزائر؟ الحارة قريب 50 مليون تمدها غير la rente، ما تمدهاش يدوك الحبس، هذه معروفة، هذه la rente تشد دراهمها. هذه اولا في الجزائر. هذا بصح واحد اللي يكون déclaré يكون عنده كوارت. وشنو déclaré؟ على كان يمشي م déclaré صدق يكون عنده كوارت عايش ما عايش noir. لا يا non طاهر طاهر انسى لو عايش noir، انسى ما تحكيليش هادو. صح غلطه. حسن ويحكي. طيب مصطفى غلطنا نصلحوها. انا حبيت نفهمه. تفضل. كما قلت la moyenne de vie تاع الصح، وانا نحكي لك كيف تعيش في بريطانيا. هذاك راهم مسكين مخبي وحراقه ربي يعينه، هذوك ما يخلصوش. C'est vrai. هذاك ما عندوش مسكين، ما عندوش l'adresse كيما حنا نقولوا زوفري مسكين، زوفري. غلطه. يخدم maçon، يخدم عنده دراهم في جيبه، بصح ما عندوش مسكين الجنسية تاع واسمها la résidence، واسمها يا خالتي الاقامة. Résidence. الانسان هذا اللي تحكي انت عليه طاهر يمرض مسكين باصة، ما يقدرش يروح للطبيب، ماشي مسجل، ما يقدرش ي voyager، ما يقدرش اي حاجة. لا c'est vrai غلطه c'est vrai غلطه. هذوك ما تحكيش، هذوك حاجة واحدة اخرى. C'est bon. انت تنوض الصباح يا فتح يا رزاق راك في دارك، هذيك النهار الاول واش يجيك؟ تجيك برية الاولى تخلص كل شهر ولا في عام؟ تخلص كل واحد شحال يخلص، كاين مليون و700، مليون و600، 2 ملايين، كاين حتى 4 ملايين هكذا. هذه تمدها ما تخدمش، عندك دارك ما تمدهاش تروح الحبس، عندك دارك existe déjà. هذه راهم داروك الموس في الرقبة، هذه déjà. اولا تجيك تلفزيون، TV licence يقولوا لها هنايا، TV licence، كل عام تجيك برية لازم تخلص. OK اسمها la licence، رخصه تاع التلفزيون. عندك les droits TV، les droits TV، les droits TV عندك ولا ما عندكش تخلص واسمه. لو كان ما تخلص تلفزيون يلقاو عندك. لابتوب، تليفونات، هادو على بالهم باللي راك مخبي تلفزيون، فهمتني؟ صافي هما واش داروا للجميع، مهما كانت الظروف للجميع تخلص. راهي دير واقع 100، 170، 160 هكذا مصطفى. عندك ولا ما عندك؟ لا لا. في الشهر خلص شحال؟ انت تخلص الشهر، حنا بالعام هنا. واحد 28 من 30 بوندا، 34 بوندا في الشهر. اضربها في الشهر، هذيك هي رايحه 100 وشي، قريب 200 هكذا. هذه تخلصها هذه بلا مزيتك. ومن بعد طوموبيل، هاي عندك طوموبيل تحطها برا تخلصها هنايا، ماشي كيما في الجزائر، اللوحة برك، road tax، MOT، وهذو طراطق هذو كاع تخلصهم. مصطفى عنده طوموبيل على باله، يلقى الطوموبيل تاعك برا ما فيهاش l'assurance، يرفدها الكاميون يديها، على بالو باللي ويعرفوا كاع les matricules هما، يضرب هكذا طق تخرج له هما. صافي des طوموبيل تروح لك direct fourrière، déjà ما تقدرش طوموبيل بلا l'assurance تخليها، هذه déjà مصيبه. même ما تخدمش تخلص l'assurance للطوموبيل تاعك. 1 2 3، viva l'Algérie. اي claro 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 كيما يقول السبنيولي. لا لا، هو يخلصوا، كما قال الغزالي، قال لهم اللي يعيش في العاصمة لازم يخلص الهواء. هذه رانا بدينا بها. دوكا نولوا لحاجة واحدة اخرى، دوكا نولوا لي وين دراهم يروحوا بزاف. هذيك التليفون غالي على الجزائر، électricité غالي على الجزائر، الغاز غالي على اليوم، كري دار غالي على الجزائر. واحد مرض لك في الدار، مرض لك الزاكا الدواء والكازورال، اللي عنده حيوان، حاشاكم، حيوان يخلص l'assurance، يخلص ال vaccin، يخلص. صافي الدراهم ما يحبسوش هنا. على بريطانيين كاع راهم كحوليين، كاع des alcooliques. على عم بالك باطل، على نسبه تاع الطلاق راهي كبيرة اكثر من تاع الجزائر. خلينا تاع الجزائر، هذيك تاع الجزائر طلاق ثلاثة ودار وبدماغات ومن بعد تولي. هنايا طلاق هنا، هذا ما كاينش مسخر هنا، فهمتني؟ هنا الطلاق هنا فيه بزاف الضغط. هذوك نقولك علاه هنا مراة والراجل يخدموا فيه زوج. شوف واش كيف يمشي ال système هنايا، ماشي كيما الجزائر تزوج مراة تريح في الدار كيما يقول لك التقليديه، لا حبت تخدم على حساب زوجها وعلى حسابها ما يهمش، لا ما حبتش هذيك ماشي بالسيف. ولكن في بريطانيا مختلفة على الجزائر، الجزائر تقدر مرتك تخدم bien sûr، لا عندها شهادة تحب تخدم معليش، بصح هنايا راجل كيخدم عنده 50%، المراة عندها 50%. عباك مرتك لو كان تزوج وما تخدمش مرتك وانت تخدم وحدك تكروفي. علاش ديت عامك bien، علاش ديت عام؟ على النساء تاعهم يفسدوا بزاف، معروفين بريطانيات surtout تلفزيون شاعله و électricité شاعله، machine à laver شاعله، وهي راهي هيك برا، بصح كل شيء عندهم هذيك العقلية. صافي à chaque fois تحبسها تبلوكيها toujours تبقاو تضاربوا، فهمني؟ اسمع يا طاهر، اسمع. هذه déjà راهي عن بالهم ساكن خاوتنا راهم في الانجليز، هم يجيبوا مليح شي شطره. وجد لي واحدة الانجليزية، وجد لي واحدة الانجليزية اللي جا، وجد لي. non، راني نهضر لك الواقع، راني نهضر لك الواقع كيف عايشين اوروبيين. انا ماشي حكاو لي، انا عايش معاهم، جاري اللي منا واللي منا واللي مورايا من كيف ما عايش معاهم هكذا مخدومة. واش عندك حاجة لازم تكون algérien كيما بالماضي، فهمتني؟ بالماضي، جمال بالماضي الله يطول في عمره، لازم تكون عندك العزيمة والشجاعة الارادة، الارادة وتحمل الضغط وتحمل كلش. هذا اللي يبني المستقبل تاعو. صح باش تقول لي تجي وتوري روحك في التصاور واليوتيوب وتضرب حطه وتهبط والجال وهادي وهادي وهادي، انا مازال ما شفتهاش. انايا شفتهم هنايا، شفتهم هنا، ولكن الحكومة هي اللي تعيش فيهم. ومسكين راح يجيب ال chômage تاعو كل اثنين، مسكين بزوج سمانات يخلصوا له دار، يخلصوا له القطن هذاك اللي نقي به الودن تاعو، يخلصوا، ما يدير والو. شحال يعطيو ال chômage تبع حسن؟ ما نقدرش نقول لك خويا طاهر، ما على باليش، ما ندخلش في الامور. قولوا ما خدمتهاش. ما نعرفش هذه الامور. en principe chômage انا في اسبانيا نقول لك شحال يخرجوا في اسبانيا les chômage. parce que انت تعرف ال chômeur، انا ما نعرف ال chômeur اخويا طاهر، اسمح لي. راك تسمع، انت تعرفهم، انا ما ندورش معاهم parce que يضربوا معايا. هنا دخلناهم خطره ولا يضربوا معايا، c'est mieux ما ندخلوهم. ولا صح، فهمتك، ça y est j'ai compris. لا والله ما على بالي، والله يا طاهر ما على بالي. والله jamais سقسيت عليها، jamais سقسيت عليها. بصح في اسبانيا c'est le contraire، ما كاينش كاع الهضرة اللي تهضرها انت كاع. يا خو انا نهضر لك الواقع، اللي على بالو بلي راني غلط ولا يا خو يدخل يزيد لي حاجة جديدة باش ينحي لي، ما ينحي لي باش يزيد لي، اللهم بارك راهو. نعطي لك، سمعتي؟ طاهر نعطيك حاجة، الحاجة اللي تقدر ما تشريهاش هنا في هذه البلاد، c'est le seul حاجة اللي ما تشريهاش، حاجة اللي باطل اللي هي وشنو؟ الصحة. لهنا الصحة، هذيك هي لهنا، والصحة ولهنا. C'est vrai. هنا لهنا باطل، ما تحب تروح زعما نقولوا في عود تروح للطبيب، ما تروحش للطبيب، تروح لل parc تريح انت وزواوش. احنا ثاني نروحوا سمعتي عنده لل jardin وين نريحوا. تروح؟ وين تروح؟ ارديس. نروحوا لل jardin نريحوا. والله عندنا لهنا نتاع ربي سبحانه، ونروح للجامعة نضرب فيها ركعتين نولي كي نوزع. دوك دخلت لي الجامع، حتى هنا الجوامع. الجامع لازم مصطفى تسمع الاذان، تسمع الاذان بركة مصطفى. شوف لا يعطيك الصحة، تما ما تسمعش، اسمع، نروح شوف تروح شفتوا المسجد الكبير هذا، تروح تهبط المسجد الكبير تولي double مصطفى. والله غير كاين اذان هنايا 10 دقائق على داري الجامع يأذن. لا لا عندك، لا انت لا قلت نستنى نمد دراهم لارين كاش ماشي هنا جزائري لا نعطي لها 1,200,000 في العام، يقول لي هذا والله ما تديها. 200 و200 يا قلت لك 2,300,000 شيخ سمعت. 2,300,000 والله ما تديها. انا عطانا التبون، عطانا التبون، التبون يعطينا. الحمد لله، بارك الله فيك، الله يعيشه، الله يحفظه لنا ان شاء الله. امين. يا خي لا انتم تخلصوا الهوا تقول لنا احنا نروحوا على كي الهوا تخلصوا تقول لي هنا وش هنا. شيخ سماتي هنا شيخ سماتي هنا رفع الشمه ويحسدوك على بالك. بارك الله. هنا تلوح الشمه، تلوح هذيك الشمه اللي تبنيتها تلوحها في الارض يعطوك 80,000 procès. بارك الله فيك. يحسدوك في الشمه هنايا تخلص عليها. لا يقولوا له هنا. سمعتي نعطيك un exemple، نعطيك جاتك شابه رايان. نعطيك un exemple. واش شرا ثاني؟ شريتو basket رايان؟ راه معاك ما شرا basket بالسي باش راح ما عرفش يروح. الله يبارك، انا كنت نقصر bien كلشي مبروك. الله يبارك فيك. شرات له ما جاتوش، عاود داتو، عاود بدلتها له. ايه لا لا c'est des fausses pointures هاي. هذه 38. وشو؟ ها الله يبارك. هذيك اللي تشعل الضو، هذيك هذه ما عندهمش اليوم كاش. رايان هذه اللي تشعل الضو. لا تشعل الضو. والله ما تشعل الضو. لا لا لا. واش انت عم يبيعوا les feux rouges في الجزائر؟ لا عنده كي كانوا هكذا صح. مبروك عليك رايان. مبروك. حساب واش جرى؟ جوزو هذاك راه نشري حسن ونجي. من بعد صح، روح شري شونتي روح. بلا مصطفى حسن. شيخ سماتي العشية ان شاء الله لكن بارك الله فيك مصطفى. السلام عليكم شيخ سماتي. هكذا اسمع مصطفى، هكذا والناس حاسدينكم عمالكم راكم تلقطوا في الدراهم بالحشيش. لا اسمع والله نقولوا ربي يكون معنا ان شاء الله. ان شاء الله هكذا يقولوا يا ودي برا تلقطوا الدراهم هكذاك. الله نعم ربي يكون معكم. الله يسعدك شيخ سماتي، شكرا. العشية سماتي العشية. نعم كاين شي ناس ما يعرفوش واش معناتها البلاد كي تجوك في بريطانيا كي تعوش ماناش نهضروا اوروبا، ما نعرفوش حنا اوروبا، ولكن نهضروا على بريطانيا. اللي بريطانيا كل شيء كل شيء كل حاجة تحرك، كل ما تبوجي تخلص، هاي معروفة بريطانيا. وثاني ما يدولكش حقك، يعطوك العامل تخدم اللي تخلصهم تعاود تردهم. هذه كيف تمشي بريطانيا تعيش كما علاه يقول لك في بريطانيين يعيشوا عايشين صح، يزهى ياكل يشرب يلعب بالون يلبس كلش، دراهم اللي يخلصهم ماشي كما الجزائر تخلص تبني وتبني وتبني وتبني. كاين انسان يبني مسكين ما يلحقش حتى وين تلقاه توفى ولا مرض ولا كبر ولا. هنايا non، هنا يعيشوا بالدراهم وما يعيشوا، كي يكبر يقول لك خلاص انا كبرت هاي بداري تاعي خلاص واش ندير انا. صح حنا في الجزائر على بها مساكين يا خو ربي يعاون كل انسان. نعم هنا حسن، هنا في الانجليز كاين la moyenne de vie كاينه. كاين نعم bien sûr كاين. نعم تاكل تشرب تعيش. نعم علاش كنا نسولو سميتها اختراع الى تشفى قلت له la moyenne de vie en Algérie ما كاش. ما كاش. نعم الناس تسوفري. نعم هذه هي، هذه حاجة عادية. سميك في الجزائر راه يدير entre 18 et 22، هذه la moyenne، هذه النظافين و l'office الى اخره. خلينا اللي يدي 3 ملايين 4، هذوك باينين ما نهضروش، لكن معلم ولا مدير ولا انا نهضروا كما نقول لك المنصب العادي في الجزائر، le SMIC normal. La moyenne هبطه كاع 18. 18 حتى ل 22، 18 22. واش راح يرحم بابك؟ وطاهر شرا basket لوليدو بالك يدير 300 200، ما باش انا شحال يدير. الحق العيد او جاي رمضان، شو كتا جاي le 3 4 ولا هكذا، le 3 4 او جاي مسكين، دوك يخبوا من دوك حتى يلحق رمضان وما يخبوا شوية هذيك، ومن بعد غير يخلص رمضان وشنو العيد الكبير او جاي على شهرين وشي يجي موراه يزيد يخبي حتى يشري كبش. بصح بريطانيا والاوروبيين ما عندهمش هذو، يخدم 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 ما هو يعيش بهم كل يوم، اللي يخلصهم يعيش يلحق الكريسماس تاعو ولا او بين وشرا خلاص، ومن بعد يكمل حياته. حنا هاو المشكل، la moyenne باش تعيش normal ما تقدرش في الجزائر، surtout اللي راهو يبني، اللي راهو يشري دار، اي هذاك سكت بك، هذاك غير ما تحكيش عليه. صح صح. ايه surtout واحد يبني، واحد يبني صاي خلاص، دراهم يروحوا كاع في البغلي وربي يعلم وين رايحين. ايه دوك هي حسن كي تجي تشوف دوكا الكره الارضية هذه كاع غالية، وين تروح اي بلاد تروح ليها غالية. كلش تبدل حسن، ماشي كيما بكري. Bien sûr. كلش تبدل. الشيء غلا كيما نقولوا حنا. انا بكري في الانجليز 30 pound 40 pound تعمر chariot، دوكا دوكا 150,000 والله ما تعمرهم. والله ما تعمرهم، والله ما تعمرهم مصطفى. يعني نقول لك راهي partout، راهي inflation هذه، راهي partout، فهمت؟ Surtout inflation هذه. مع احنا واش نقولوا كي تكون الصحة ولا هنا، هذا هو الصح مصطفى. كي يكون واحد بصحته مهني ومن بعد كل حاجة تجيب بلا عقل، عارف كيما نقولك بشوية درجه بدرجة. مساكن هذوك اللي راهم خدامين في الجزائر وبدراهمهم ماشي مهنيين، هم مصيبة. صعيب شي. جمال رحموني راه في قلاعه، دخل واحد الحانوت كبير تاع les meubles. قال لكم بعد شوية، قال لك اني مع العائلة ومن بعد شوية ندخل. وقال واش اسمه واش les meubles، وقال العروسة. ما قالناش مال. من بعد نبعث له الفيديو يسمع. العروسة راح يجيبها جديدة، راح يشري خزانه، يشري machine à laver، كلش يشيلها، كلش. حاجة اللي ما تمسهاش هي ومن بعد ما تخدمش. اللي خبا الكاينه هذيك اللي خباها كاع ديك حيصرفها في الجزائر. يا نادي كاش programme العشية حسن؟ والله يا مصطفى بعت شي ناس برك هكذايا، انا تجي نبعث لهم à l'avance وشوف الوقت تاعهم ماشي وقتي، ما لازمش فهمتني. كاين اللي يخدم dimanche، كاين اللي يخدم mercredi، صافي هما ما يخدموش بالك الجمعة بالك samedi ولا. كي نبعث لهم نشوفوا كتا الوقت اللي هما يكونوا واجدين، parce que حنا باينين السبت والحد باين pour le moment. قلنا حبينا نديرو des fois هكذا نطلعوكش médecin مصطفى ويديرنا زعما sujet علاكش ال maladie، فهمتني؟ قلت هذه مليحة، يدير sujet برك تاع نص ساعة ولا ساعة، ومن بعد حنا نطلعوا bien sûr نطلعوا، ماشي ما نستناوش نهار complet. قلت هكذا نص ساعة ولا ساعة une fois par mois ولا، مليحة هذه للناس ثاني كيما نقولوا حنا la plupart. هذه le diabète هذه في الجزائر معمره، واسمه كوليستروس في الجزائر عندهم، السمانه هذه، كاين بزاف هذه الامور اللي راهم يجينوا بزاف في الجزائر، stress هذو اللي عندهم بزاف بزاف stress، les dépressions هذو يديروا شي امور هكذا اللي الناس تعود تسمع، parce que الحل تاعها وشنو هو؟ الرياضة. هذا ما كان la plupart اللي نقصر مع ال médecin يقول لك دير sport، بال sport تحكم l'équilibre تاع ال moral وتاع ال physique، و même temps تريح في الدار بين ربع حيوط عقلك غادي يخدم يخدم bien sûr تحس روحك. Mais كي تروح تجري 50-50، تروح دير sport، تجي عيان bien، دوش ترازي، تحس روحك بنادم جديد، ومن بعد تلاقى بصحابك اللي درت معاهم sport، ومن بعد واحد يعرضك القهوة، ومن بعد خلاص ما تبقاش بين ربع حيوط، تبقى تموفي. Mais تريح يرحم بك من اليدين، من la cage la cage la cage la cage la cage la cage، bien sûr القلقه تحكمك في الليل، ما تقدرش ترقد، تعود تسهر، تعود تنوض retard الصباح. جزناها، ما كاش اللي ما جازهاش. ربي ان شاء الله يكون معاهم. واش نقولوا حنايا؟ كنا ندخلوهم médecin، كاين بزاف les médecins، قلنا ندخلوهم نقصروا نشوفوا. l'essentiel راني داير لها programme هذه مصطفى، parce que الشتا راهي جاية مليحة ليهم، الشتا وعباك واحد ما يخرج، الناس مريحه في الدار، شعل الميكرو، شعل التليفون، شعل bien. Pourquoi pas، لا لا لا. ايه. البارح وماركيت حسن الماتش البارح. والله ما شفتو مصطفى، قلت لك ما انا ما شفتوش البارح. ما شفتوش والله ما شفتو البارح. normalement البارح يلعبوا نص ساعه، يعطوا لهم break تاع 5 minutes يشربوا الماء، عباك هي donc هكذا normalement كي تكون سخانه يديروا هكذايا في les matchs، راك فاهم؟ كيما الماتش تاع تونس داروا لهم هكذايا، راهم لعبوا 28 minutes، حبسوا شربوا، عطوا لهم un break تاع 3 minutes، 2 minutes. صافي سخانه partout تما يا مهبول. ايه زوج في جونفي، في جونفي وسخانه تما مصطفى. ايه يعطوا لهم الماء يشربوا، يعاودوا يريكيبيريو، فهمت؟ شغل هما يعاود يخرج لهم deuxième souffle في الماتش. ايه محمد عباك باش تخرج deuxième souffle صعيب خو. سخانه كيما هذه. نستناو نشوفو واش كاين داك النهار. معليش. انا والله الحد ان شاء الله. ها وجعتني انا والله، وجعتني يا حسن الضربة هذيك تاع 0-0. La plupart اللي كانوا يستناو 4-0 5-0 choc، فهمت؟ اي واش قلنا، لازم ما تامنش كلشي رابح رابح رابح، لازم ان شاء الله اليوم نلعبوا bien. هاي واش تقول، ان شاء الله يلقاو روحهم، ان شاء الله يبدلوا la tactique، فهمني؟ صح باش تقول نربحوا 4-0، وين جبت هذه ال quatre هذه؟ وين؟ خلينا 1-0 1-0، ما تقدرش، ما عندكش الحجة كيف تقنع الناس باللي وين جبت 1-0، وين تجيب 4-5-0، وين جبتها؟ تقول مراركه وتوانسه ومصر نعطوهم 4-0 5-0، وين جبت هذا 4-5؟ حتى لقيت روحك خرجت out. إيه حسن عباك 0-0 c'est pas ماشي mauvais résultat، هذاك هي résultat عادي. ايه قلت لك حنا والفنا مصطفى، والفنا الربحه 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 الربحه، كي جات 0-0 شفناها تقول failure، خسره. اي بصح الناس الناس اللي تخمم بعقلها، تخمم في la logique، اللي تخمم في la logique تقدر تخمم تربح، تقدر تخمم تخسر، تقدر تخمم دير match nul، راك فاهم؟ ماشي الانسان ما يكونش طماع او راح نربحوا 10 7 6، non. لازم ما تقرحهاش كما نقولوا احنا، ما تقرحهاش، ما تمرقهاش، تقول نربح 7 6، قول وشنو راني كما نقول لك نحس باللي رانا رايحين نربحوا، انا حسيت. ومن بعد هذيك ال résultat شحال 1-0 2-0 ولا 2-1 ولا هذيك ما يهمش، هذيك تقول الغيب. ولينا تقول ويليام هيل، هذوك اللي لعبوا ال gambling هذوك يقولوا لهم هذيك تربح 3-0 اليوم، الناس كاع تلعب دراهم، تقول يمنوا ومن بعد يعطيو كاع دراهم، تقول بوكير يلوحوا كاع دراهمهم، ومن بعد كاع يخسروا، ما كاينش اللي ما يخسرش، على بالهم باللي احمد شكون احمد؟ إيه صح، كيف تدخل؟ لازم نخرج باش تدخل، impossible. احمد غربي راك تليفوني، اسمح لي احمد الله يعطيك الصحة، ما نقدرش نخرج خويا احمد، اسمح لي لاك تسمع فيا. ليك ان شاء الله dimanche لحب ربي تكون résultat خير من اللي جازت وخلاص. الحد يلعبوا حسنه، الحد ولازم يربحوا هذه الحد، لازم obligatoire، ماشي لازم حسن. الكاميرون ربحت، السنغال ربحت، المروك ربحت، هادو ثلاثة déjà راهم contre عليك، هادو ما كيما يقول لك حنا match derby، فهمتني؟ دياولك هادو لازم يستناو فيك. لو كان خسرت الكاميرون وخسرت ما نقولوش المروك، ماذا بينا كي ربحت المروك والسنغال، المروك، الكاميرون، كوت ديفوار، هادو واعرين، هادو راهم يستناو فينا هادو. بصح انت كي جبت 0-0 هما ربحوا صافي، ما تقدرش تجيب nul الماتش الجاي مصطفى، من المحال تجيب match nul. علاه؟ لو كان الكاميرون تزيد تربح والسنغال تزيد تربح والمروك تزيد تربح، انت يا راك the bottom of the bottom، راك فوق الاخراني، راك غير يكونوا كاع 9 7.9.8 points، انت تكون 3، وين راح تصوتي؟ même تربح الماتش الجاي ما تلحقهمش. ها واش حبيت نقصد، لو كان ربحنا هذا الماتش معليش نجيبوا nul الحد، mais sens inverse لازم تربح. ايه دوك يا حسن عباك الماتش كيفاش يكون تانيك ما تنساش. دوك الى الاخرين يدخلوا يلعبوا لك 6 اللور ولا 7 اللور، défense. يلعبوا لك ايه، يقول لك انا نلعب 7 اللور direct، ماشي سنة مع كاع بيك، نلعب لك 7، نغلق ندير لك حيط، تضرب في الحيط برك. راك فاهم، tout dépend دوك l'adversaire كيفاش راح تلعب، est-ce que تخلي لك اللعب محلول، راك فاهم، est-ce que يلعبوا offensif، est-ce que يلعبوا يخدموا هما مثلا كيلعبوا contre-attaque، est-ce que يلعبوا، فهمت، ماشي سهلة دوك البالون، ماشي سهل حسن. ايه bien sûr. كيما الانسان اللي يشوف تلفزيون كيما تلعبوا ماشي كيف كيف. bien sûr، هذه بس مصطفى، هذيك لازم تامن بها. bien sûr هما لم يلعبوا، انت لعبت بالون بكري، تعرف البالون، راك فاهم كيف يحسوا. انت joueur حسن، انت joueur analyser الماتش، هذا واش تقدر دير، analyser. راك تشوف ال joueur ما يقدرش analyser روحو كيفاش هو يلعب، خاطر الناس تشوف فيه كيفاش هو يلعب، هو ما يقدرش يجوجي روحو في الماتش في السطاد كي يكون يلعب، ال joueur ما يقدرش يعرف روحو كيفاش هو يلعب. normal، bien sûr normal، هذه عادية. بصح دوك هو واش يقدر يمد، يربح يقدر يمد، ما يقدرش شغل يروح يخدع روحو يقول لك ما نرفد رجلي، مانيش حاب نربح، حبيت نولي لبلادي، نولي ال club تاعي، راك فاهم. كاين الناس، كاين اللي يقول لك هو هذا رفد رجلو، les joueurs رفدوا رجليهم، لا لا ما يقدرش. كيف هو باش يتسيليكسيونا يقلب عليها الطريق الناشف، راك فاهم. شحال هو مسكين يساكريفي باش يتمنى يخدم باش يروح يسيليكسيونا l'équipe nationale باش يلعب على العلم تاعو، بعد يرفد رجلو. كاين الناس اللي يقولوا هكذا رفدوا رجليهم، ما يقدرش واحد اللي يروح l'équipe nationale ما يقدرش يرفد رجلو. تقدر ترفد رجلك في ال club اللي تلعب فيه وما ترفدش رجلك في l'équipe nationale، راك فاهم. Bien sûr bien sûr. ايه دوك ان شاء الله فيها خير، فيها خير. نهار الحد تشوف بالك ان شاء الله وجه واحد اخر. لا حب ربي. خاطر كي تجي تشوف تما mathématiquement، كي تجي تشوف هي la logique ال groupe تاعنا normalement هي la logique، كي نهضروا في la logique في ال football، هادو اللي طحنا معاهم في ال groupe minimum 1-0 كل ماتش، هذه minimum. Bien sûr، oui. ب l'équipe اللي عندنا، les joueurs اللي عندنا، فاهم، ب la tactique تاع l'entraîneur اللي عندنا، la logique تقول في ال football minimum 1-0 chaque match في ال groupe تاعنا، خاطر عندنا groupe ماشي نقولوا ساهل، تما حنا خير منهم par rapport. Avantage، عندها l'avantage عليهم. Avantage عليهم، بصح تقدر شغل الحساب اللي ديرو ما يخرجلكش. راني معاك، bien sûr ما تعرف كيف تخرج لك، نعم. بصح هي la logique تقول هكذا، المنطق، راك فاهم، la logique تقول. تما تروح n'importe quel واحد ce soit مهما تكون صيفتو، algérien ماشي algérien، تقول له الجزائر مع سيناريو يقول لك الجزائر تربح اي واحد. ماشي خاطر يشوفوا يعني خاطر البلاد سيناريون والجزائر، لا لا ما نشوفهاش على جال البلاد، حنا نشوفوها على كيما نقولوا في ال football واش الجزائر مدت، واش عندها. كاين commentaire مصطفى، كاين شي ناس خلات لي commentaire دوك وين شفتهم، parce que علاه لازم تبدل. نحي ال live هذا دنيه باش تشوف ال commentaire، ماشي كيما الاولى. قال لك واحد زعف، قال لك علاه les Algériens عندنا mentalité فاسده. شوف قال لك 34 ماتش ما خسرناهمش، هي normalement 35، هو كتب 34، قال لك ما خسرناش. قال لك la mentalité algérienne jamais تبدل، toujours عندهم négativité، فهمت؟ دوك حنا وشنو مقبل واش قلنا، بالك داها غلطه علينا، واش ما قلناش هكذا حنايا، ماشي حنا اللي قلنا، رانا نقولوا ايه واش رانا نقولوا. الناس اللي كانت تهضر في اليوتيوب، في الميسنجر، في الفيسبوك، الناس اللي كانت تهضر هذا ما كان، واللي كانت تهضر بالك ما عندهاش expérience في ال ballon، jamais يلعبوا ballon. OK تفرجوا بالون، شوفوا ballon، mais كي تلعب بالون تعرف واش تهضر، على بالك واش تهضر. انا نهضر اللي يلعب بالون، واللي ما يلعبش بالون بالك يسمع الهضرة مع الناس ويعاود مسكين مزعاف ولا. ما قلناش الجزائر ما لعبتش، الحمد لله نشكره بزاف بزاف ماستر جمال بالماضي، نشكره بزاف بزاف، من اقوى مدربين في العالم، معروف جمال بالماضي، معروف في بريطانيا، معروف في فرنسا، اسكت برك فرنسا ما نساها، لعب فرنسا يعرف. واش حبينا نقولوا l'équipe كما نقول لك نشكرهم صباح وعشية، les joueurs هادو ديالنا هادو يلعبوا، عندهم شحنه تاع البلاد، كي ماركيو يسجدوا toujours شايدين التريكو تاعهم، كي كل ما يماركيو يبوسوا العلام تاع ال tricot، toujours نشكروهم. ماناش contre l'Algérie ولا les Algériens ولا les joueurs تاعنا، non، رانا نقولوا والفنا بيربحونا يربحونا يربحونا، كي جاو 0-0 شي ناس فهموها باللي ماشي خسرنا، mais ال moral هبط شوية، هذا ما كان. وحنا واش نقولوا الماتش الاولاني toujours هكذا معليش، deuxième هو الصح، deuxième toujours هو الصح، لا ربحوا deuxième ان شاء الله يصوتيو لل troisième، هذا ما كان. ها واش حبيت نقصو les سيد les commentaires معانا هنايا دوكا، الناس واش تهضر معليش، حنا نشوفوا واش نخمو positivité، كيف نخمو واش راح يديروا، والحد ان شاء الله بربي يورونا واش راح يديروا، هذا ما كان. ان شاء الله ما يخسروش برك. هاي لك اي حسن، شوف قلت لك مقبله قلناها، الى ربحوا تتقبلها، الى خسروا تتقبلها، bien sûr هذا foot، هذه الا كرة القدم حسن، c'est pas la fin du monde، هذه رياضة، هذه شغل لعبة، فاهم؟ ايه ما فيهاش la garantie، ما فيهاش voilà، تبليسي لك واحد خرج لك واحد carte rouge، جات بينالتي، ما فيهاش هذه. في la finale، كي يكون match finale كاين واحد رابح كاين واحد خاسر، هذا هو le jeu، le jeu واحد خاسر واحد رابح. نعم هادو هما les matchs اللي يتلعبوا دوكا في la compétition هذه، كاين واحد رابح كاين واحد خاسر. في la finale كي تطيح l'Algérie تونس finale، ما يقدروش les deux équipes يربحوا يدوا la finale، لازم équipe وحده تديها. bien sûr تما الى نتايا خدمت في ال terrain، خدمت مليح وبينت وماركيت، résultat باينة، تبان résultat. نعم انت تربح انت تديها، وإلا ما لعبتش ما ماركيتش ما لازمش تزعف خاطر ما لعبتش. نعم. صلح الغلطة تاعك plus tard. الغلطة ماشي نقولوا غلط، non، الغلطة باللي حاجة اللي خصاتك زيد تكملها plus tard، وان شاء الله la Coupe du monde تكون حاجة مليحة ثاني تفرح. لا ما كان déjà حنا شحال عندنا ما كناش بارتيسيبيو les Coupes d'Afrique les Coupes du monde بحير. ايه déjà كان بارتيسيبي من 86 imagine، من المكسيك حتى ل 2000 وقتها 2000 وقتها الاخرانية 6 ولا وقتها هكذا 2006 2007 نهار لعبوا تاع la qualification مع مصر، السودان، تاع السودان هذيك. اه يعني هي déjà كي راهي عندك équipe c'est déjà beaucoup، كي عندك déjà عندك équipe اللي تزوخ بها نعم تفتخر، والعالم نعم. والعالم كاع سامع به، خاطر عباك la génération تاع دوكا تروح soit في l'Europe ولا في بلاد العرب ولا les pays du Golfe، كي تقول لهم l'Algérie يعرفوها بكري. يا مصطفى الميديا انت الفيسبوك، صحابك لهم فيسبوك الكور كاع اللي راه معاك، هذا يبعث لهذا، هذا يبعث اوتوماتيك، عندهم ال link كما يقولوا، فهمت؟ يعرفوا الجزائر، عباك toujours يشوفوا حتى يولفوها normal. انا ما نعمرش راسي يا حسن. صح البارح زعفت، ماشي زعفت على les joueurs تاع l'équipe nationale كي ما ربحوش، زعفت كي ما ماركاوش. هذا ما كان اللي واحد كنت تستنى حاجة خير، هذا ما كان. ايه خاطر كي تجي تشوف انت ال joueur يقدر يزعف اكثر من supporteur. يوسف عطال قال خلى ال message كاع parce que رانا معاه في البواطه تاني مصطفى. قال keep working all together we will do better next match. قال لك ان شاء الله الماتش اللي جاي نديرو très très bien. يوسف عطال، عباك يوسف عطال مينو حسن؟ والله ما على بالي، راهم معايا انايا، راهم بوغني هذاك ان شاء الله تاعكم. ايه راهو معايا. قال لي keep working all together we will do better next match. ياك ان شاء الله كاع نخمو كيف كيف ونشجعو كيف كيف، والماتش الجاي نديرو bien. هو حابس نبعثها في البواطة تاعي باش تشوفو هو بالذات اللي هدرها. ماريو سيتي ليدي post رايحة دوكا. même هما على بالك حسوا لها تاني شوية مصطفى. يا c'est normal، ما كاينش يستناو فيها. ايه راهم كاع يبعثوا يقول لك ما تخافوش، وكاين بزاف كلام. ماشي سهل، ما سهل. لكن الماتش تاع تونس راهم 0-0 حسن. اش كيفاه؟ هاي مصر راك قلتو مصر خسرت، كي خسرت مصر صافي. راهم مالي يموتوا ليك، ما يقدروش يمشوا. صافي سخانه ثانية. ما تقعدش حسن، راح يموتوا ليك. ما تقعدش، ماشي سهلة حسن، ماشي سهلة. اسمع راهم عباد محمد، ما راهمش c'est pas des machines هادو ولا. راهم عباد، human being bref، راهم عباد. اش بيك؟ عباك هنا يقدر ال joueur يفورسي ينجم يطيح، واش بيك؟ يحبس قلبه. collapse. ايه والله غادي ماتش كاع مزيرين. ايه كاع راهم حايبين نربحوا. عباك تقول يلعبوا بلاد قبايل، تشوف شغل الجبال الديور هادو. لا تقول بلاد قبايل يا خو، حطها. هم قاعد يتفرجوا البالون مال. لا وخلاص deuxième mi-temps première mi-temps. عباك تدخل ال terrain عليك راح يموتوا، واش بيك سخانة. عجب. دوكا يريكيبيريو يعاودو يولو fraîches. عندهم 5 أيام في يدهم، إن شاء الله فيها خير. إن شاء الله why not. وقيلا العشية لعبوا la Mauritanie non؟ والله ما على بالي، بعت واحد l'emploi du temps راهو normalement في la page تاعي السمو، لو كان تقلب تلقاه كاع حتى la fin. la Mauritanie مع غومبيا، غامبيا ولا كلشي عيطونهم. زامبيا. ايه زامبيا. هو ال tournoi هذه صعيبة. الامارات صعيبة. مهبول. الكاميرون ربحت في بلادها last minute، وهكذاك عمبت لهم خلاص، عمبت لهم هما الاولين، ما على بالهمش باللي الدور عليهم من بعد. مازال حسن عباك deuxième tour، troisième tour، quatrième tour، هادو هما كاع واعرين. واش بيك حسن؟ عباك مور t'avancer. Les groupes تزيد تجيك صعيبة la pression، الضغط، السخانه، تولي la pression كثر، تزيد تصعب. واش بيه حسن؟ الا نقولوا l'équipe nationale خسرت، راح يموتوا، l'Algérie راح تغلق. مهدي، do you want to go to the car؟ مصطفى مالو من بعد واقل نعاودوا لها من بعد. ما في مشكل. هذه هي، ومن بعد شوية ان شاء الله نعاودوا لها. هاي خلاص شوية. هاي صح مصطفى، صح اخويا، صح. ساعة زوج. سمحونا لو يتفرج من بعد نعاودوا لها ان شاء الله. OK، السلام عليكم. ساعة ولا زوج حسن. صح.